في ثلاث chest ات. انزل. في عندي شارمات ثلاث chest ات هيني نازل عليهم. RPG، SMG، minis. فنشت واحد. شو اخر game هذا بروح. ياي متت. ليه؟ لحظة يا زلمة تقولهاش. بدي مساعدة، انا على السطح فوق وفيش معي اشي، دمي ماكل خرا. جايين. لا خير. ودع هريرة. هاي البار، هاي جنبك تحت، في ابني فوقينا، في واحد فوق على السطح. خلص هذا. خذ لك واحدة مني. في معي med kit، هات مني. احلى منطقة كل Fortnite كموها ريسكي يا الكلام. وين؟ هاتوا. خذ يا زلمة. طلع. الله ابلع. طلع. في واحد، في عندي واحد شباب. انزل انزل تحت عنا. ابعد يا كرم من شوي. نعم. فزعة. معلم. وين؟ عن دمه. دير بالك في ناس على ليه. في حدا معه bandage med kit شغله عامله؟ اوه. اعطيني اعطيني رصاص ال SMG. معيش انا رصاص SMG. اخذهم محمد. ايوه سلم ايديك. انا بدي احمل RPG. عندي. بدك تحمل RPG؟ سبحانه. زي ما انت بتطلع لفوق فوق وبتصير تقول عندي. خلص قتلته. حركة عربي قد ما فيك ساعة. والله اللي فتحت الثلاثة. وين اللي عندك الكل؟ انا لهلا ولا شفته تحت. طاقة الشانس بعد ببندش فوق يا زلمة. في الدرج يا زلمة. كاين. لا دماغي ما بند. معركة سلاح. انا معك. فوق بس بس. Down below. ايوه فتحت انا. خذ خذ يا rocket. اقسم تضل تيجي هاي علامة ال عند ال time out هذا عشانك ping ك الحمراء. 5 او 10. كيف؟ ping ك عشانه 5 او 10 بيجي يعني. كل طريق في واحد بيجي 5 او 10. ما احلى الارض بدون ثلج. شلون سكر كاتب. يحرق عرضه بس الكاتم ال SMG الكاتم بس headshot ات aim و. في طيارة هون. في تفاحة بتدمج بتقلل المية هون. هاي ضربت السفون يا غالي. اجت الزون. عندي ولا جريد لانشر والله خيط. اطلع اطلع برا المدينة. هين انا برا عند السيارات، انا عندي السيارات هين. عندك تامر. بسرعة كرام. متقدم قدم شوي شوي. جيت جيت يلا روح. وين محمد؟ محمد قدام. كان معي grenade launcher، اول ما تشوف fight هيك يكرب عليهم بدون ما تنطوا بس. اطلع behind you. اطلع محمد. تعلقين الدستة. سيارة. لا unloaded. اوه في حدا بيطخ علينا. في حدا يا شباب. وين؟ بعرفش. طخوا علي. ايه وين كل هذا الطاق؟ هايهم بلاستيك. في عندي بيجتي هون. والله وينه؟ وينهن وينهن؟ دست دست تحت. رمشته 28. هاتر الشلفية. باخذوا فقوع شكلهم هيلهم خرا. يلا بسرعة شباب. احنا شو بتحكي؟ جبت واحد ورا. يا الله افندي فندي ابن الحرام. ضربة واحدة هو. ضربة واحدة وبموت هو. ولو بسرعة بسرعة متت انا. ايوه درجة. ولا ملحقت والله. ما نظيفة قاعد بتطخ انت. ما هو بدنا نقتله. والله والله كنت جاي اساعدك. مسكت. هذا معاه؟ هذا معاه كم طيار اللي فيه؟ انا والله كنت بقاوش عليك معاه. no problem. كل واحد اخذنا من جهة لحركة عرضه. انا معي غير طرق واحد. ما انا نقتلهم، انا بعرفش غير ردمي يعني اكل رصاص احسن. ما هو يعني اموت احسن. ايوه. انا متعود يعني كل ما تيجينا رصاصة ارمي دغري. وين كرم راح ما جاش؟ سويدي. طب انا استغل الوقت اصلي العشاء. وهاي صار يصلي من زمان يا حبيبي، صرت الحصطيزي. نشوف باندج. لا جاته جاي صح. إيه. ندور باندج. وين بك عارفه؟ وين ال bandage؟ وين ال bandage؟ لا وهي قاتلين براسي. اخر اشي الميدي احنا مدمرين بيهم يعني. هو عاق ال zone، ال zone. خلينا نروح على ال zone صح. نستناهم على باب ال zone. ما قتل. اجا اجا كرم. ما كاينش كان طيار. كيف تعطي لي واحدة منهم؟ يا شباب يلا يا كرام. يا والله كيف حنوتها. كيف انا شفت عليه؟ وراك وراك يا محمد، وراك وراك من الجبل اللي فيه طيارات. نعم. مين مع صواريخ شباب؟ مين مع صواريخ؟ هات معي launcher. في طيارة هون نطلع بيها. اصلا معك صواريخ محمد؟ اه معك RPG. انا بدي bandage. بدي صواريخ، انا معي launcher، معي شي ولا رصاصة. يا عندك انا. خد زي ما كده. معي كم طيار شباب؟ شباب انا هذا اخر game عشان نروح اهو. حطيتها حطيتها تعال. طلع طلع. اخر team اعتقد. تعالوا هون على التلة هاي اللي هون. ايوه. ضروري تنزل كرم ضروري. قتلت شو يلا. انا بلعب فيها ها. حلو. اخ محمد. 16 كلب محطوط عندي. لا انا 16 ايش مش عارف فاضل حد الكل. عدد الكلات؟ يمكن. انا 6 جايب كلات انتو 16 16 عدد الكلات معنا تقريبا.